بارك الله فيكم. حكم من يقرأ القرآن دون صوت وإنما يقرأه بالنظر؟ هذه ليست قراءة، هذه ليست قراءة، إنما هو مجرد تأمل وتفكر، وهذه مسألة خطيرة. بعض الناس يفعلها حتى في الصلاة، يقرأ الفاتحة في نفسه ولا يتلفظ بقراءة الفاتحة، لا تصح صلاته، لا تصح. ولذلك لو أن رجلا طلق زوجته في نفسه لم يتلفظ بلسانه بالطلاق لم يقع طلاقه بالإجماع. لا يقال للإنسان أنه تكلم ولا نطق إلا إذا تكلم بلسانه، لا بد من تحريك اللسان، لا بد من تحريك اللسان. فهذا الذي يفتح المصحف وينظر ولا يحرك لسانه هذا ليس قارئا للقرآن أصلا، هذا مجرد متأمل، ليس قارئا للقرآن. ولو فعل ذلك في الصلاة لم تصح صلاته. هذه مسألة خطيرة. ولذلك يعني بعض الناس بلغني أن هناك من الناس، وخير شاهد سؤال أختي الكريمة، أنهم يفعلون هذا. تجد أنه إذا صلى يقرأ الفاتحة في نفسه ما يحرك لسانه، هذا لا تصح صلاته. إذا قرأ القرآن تجد ما يحرك لسانه، يقرأ هكذا، ليست قراءة ولا يجر عليها أجر التلاوة. لا بد من تحريك اللسان، لا بد من تحريك اللسان، هذا هو الحد الأدنى، هو تحريك اللسان. ومع ذلك في تلاوة القرآن، تلاوة القرآن في خارج الصلاة ينبغي أن يصحب تحريك اللسان رفع للصوت قليلا. لماذا؟ حتى يحصل الترتيل. كيف يرتل الإنسان القرآن وهو يقرأ بلسانه فقط؟ والله تعالى يقول ورتل القرآن ترتيلا. لو أردت أن تقرأ القرآن قراءة الآن بلسانك صامتة باللسان فقط، هل تستطيع أن ترتل؟ ترتيل لا بد أن يصحبه شيء من الصوت. ولذلك ترفع صوتك قليلا وترتل القرآن وتحسن تلاوتك بالقرآن.